السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا، حياكم الله جميعا. أنا عبد الله العلابي وسعيد جدا بهذه الاستضافة. أنا وأنت نتيجة عوامل كثيرة في هذه الحياة، من أهمها هي البيئة اللي إحنا موجودين فيها. تخيل معايا أنك تكون موجود في بيئة المحيطين فيك هم شباب وبنات، جميعهم همهم المجتمع، دائما يبغون يقدمون شيء للمجتمع، دائما عندهم الرغبة في التطوع والتقديم والبذل بالجهد والوقت وأحيانا المال. فعلا هذه هي بيئة التطوع، هذه بيئة المتطوعين. يعني احنا ما نتكلم فقط عن أجر من الله سبحانه وتعالى واللي بإذن الله تعالى مكتوب طالما أخلصت النية، ولكن احنا قاعدين نتكلم عن صدقة فعلا، لكن نوع مختلف من الصدقة. الصدقة مو دائما بالمال، صدقة الجهد والوقت أحيانا قد تكون حتى أعظم من تقديم المال. وهذا هو الشيء اللي هو يعتبر جوهر التطوع. خلينا نقول إحنا كشباب اليوم نمتلك مهارات ونرغب بصقل هذه المهارات، وأحيانا نرغب باكتساب كمان مهارات جديدة. فوجودنا في سوق العمل أو وجودنا في سوق التطوع هو اللي يخلينا فعلا نقدر نبرز ونعمل على هذه المهارات. قد لا تكون فرصة الوجود في سوق العمل واردة بالنسبة لنا بشكل كبير دائما، خصوصا لما نكون مثلا طلاب أو طالبات أو لسه خريجين حديثين أو لسه تونا في مراحل الدراسات الأولية. فبالتالي نحتاج هذا الجانب من تجربة هذا السوق، بس بطريقة مختلفة، بطريقة مجتمعية، بطريقة أقدر أضيف ويضاف لي كذلك، أقدر أعلم وأقدر أتعلم في نفس الوقت. لكن دائما مهم لنا إحنا كشباب اليوم أعلم وأقدر أتعلم في نفس الوقت، لكن دائما مهم لنا إحنا كشباب اليوم إنه ننظر للقيمة المضافة اللي نستطيع تقديمها في هذا المكان اللي أنا وأنت موجودين فيه. والله إيش الجانب اللي تقدر تتطوع فيه؟ إيش المهارة اللي أنت تقدر تكتسبها ونقطة القوة عندك اللي تقدر تضيفها لهذا المكان؟ فبالتالي تيجي من هذه النقطة كمان نقطة مهمة، موضوع انك والله لما تتطوع حاول قد ما يمكن انك تتطوع في مجالات متنوعة، تجرب طرق مختلفة للتطوع، تجرب مجالات متنوعة، تجرب فئات مختلفة تعمل معاهم، تجرب حتى كمان وظائف مختلفة. يعني اليوم اذا انت والله تتطوع في مجال العلاقات العامة، بكرة تتطوع في مجال تنظيمي، بكرة تطوع والله في جانب انساني، بكرة تطوع في الجانب المالي تكون انت ماسكه مثلا. فبالتالي تنويعك لهذه الفرص هو اللي يعرضك لأكبر قدر ممكن من التجارب، وبالتالي تتعلم أكبر ما يمكن من المهارات اللي تساعدك بإذن الله تعالى في حياتك الحالية وحياتك إن شاء الله المستقبلية. شخصيا فخور بكل متطوع ومتطوعة لأنهم فعلا على ثغر وفعلا يسووا عمل عظيم. شكرا لكم جميعا، وشكرا لكل من يتابعنا إلى هذه الثانية.